وحكايات التوا لو فات. أنا Ghada Maatouk, j'ai 26 ans, je suis docteur en pharmacie et actuellement je suis en stage, donc تبع الماستر نتاعي. Je travaille dans une industrie pharmaceutique en tant qu'assistante chef de produit. Je suis aussi chanteuse, créatrice de contenu على Instagram. عندي برشا أغنيات نتاعي أنا، تعرفت بيا بابا يا غالي. تونس بالنسبة ليا هي العائلة، هي الضحكة، هي الخروج، هي التفرهيد. أنا مانيش basée في فرنسا، pour moi أنا ساق في تونس وساق في فرنسا. و d'ailleurs هذيك الحاجة اللي تخليني زين، عرفت، وما نستريسيش وما نخافش وما نتقلقش. نقوم الصباح نعمل petit déj مع les abonnés نتاعي، على خاطر نهبط لهم story en même temps اللي انا قاعدة نفطر فيها ونحط غناء، نبدا نهاري ديما بالغناء والجو. نمشي نخدم على روحي، وفي ال pause déjeuner نتواصل مع تونس، حل appel vidéo مع صحابي. الموسيقى ديما موجودة en parallèle مع كل شيء. نحب برشا نتعامل مع des poètes، des compositeurs توانسة. Et d'ailleurs تو الدنيا سهلت على الاخر، حليت un compte تجاري بانك 100% en ligne، ونجم نعمل les transactions نتاعي à distance، ما نضطرش اني نروح لتونس. انا تولدت في تونس ومعناها ال culture نتاعي تونسيه، صحابي كل توانسه. صحيح عندي صحاب هوني اما مش كيف غاديكا، بالحق كما يقولوا ترعرعت وعشت غاديك، حليت عيني على تونس، فهمت؟ donc تونس وحدها وعندها بلاصة كبيرة في قلبي. التجاري بنك، فيكم واثقون.